انا جاي بيرتوتا، انا حصة تاع براقي، انا نشوف المقابلة، ان شاء الله تكون النتيجة 3-0 ان شاء الله صالح لينا. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله نربحوا ما نخسروش كامل. ورانا مع بكره. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله نربحوا، المهم نربحوا، ماذا بيا نربحوا، وان شاء الله نربحوا. شوف، انا داخل الاستاد المنتخب الجزائر مع اثيوبيا، ان شاء الله يا ربي فيها خلينا نربحوا 3 points ان شاء الله. انا رايحين مع اولادنا ان شاء الله الملعب نيلسون مانديلا، نشوفوا الماتش تاع الجزائر contre l'Éthiopie، وان شاء الله نربحوا 2-0 ان شاء الله. دوكا انا في بيرتوتا، انا الدرك الوطني ودرنا تسهيلات باش نروحوا ان شاء الله نشوفوا المقابلة على الساعة 8، ان شاء الله تكون في المستوى بعد نجاح المقابلة الاولى والافتتاح، ان شاء الله يكون عرس كروي وتاهل الدور الثاني. داروا لنا bus aller-retour، ما نتقلقوش كاع، وان شاء الله اليوم ماتش يكون مربوح لينا ان شاء الله، خاطش مستوى ما كانش مليح الماتش اللي فات. ان شاء الله هذا الماتش فيها خير، وان شاء الله Coupe d'Afrique في 2025 تريح لينا، خاطش ما كاش بلاد في افريقيا راهي كيما احنا في مستويات منشات، وان شاء الله فيها خير. ان شاء الله فيها خير ان شاء الله، وانا تاكلين عليهم. 1 2 3 viva l'Algérie ان شاء الله.